ولا la famille، اسمع سي شكوبي، ما تجبدنيش بينك وبين السيد، حواك حواك من الاخر. ما كان لا زعما الساطور تاعك لا تحكي على هذيك ساطور حافي شريكي ريح متمسخر في 2023، مازالك تحكي على ساطور قريشي يا زعما، بيه ربك كبير شريك développé وصوال ولاكوس وصوال. انت يا زعما تلبس لاكوس قبلي ولا تلبس لاكوس كيما انا، وزعما تلبس التالي تلبس الفارسو شريكي، ودراهمك هذوك اللي راك تحكي عليهم وكذا من شريكي دراهمك يخلصوا، parce que نتايا junkie تاع تشوتشنا، انت تصرف 70 مليون في النهار شريكي، شركة وتكولي صاحبي. اسمع يا او حواك يوبي، مازال نزيد نحويك انا مليح مليح شريكي. انت ما تنساش بلي الزوجة تاعي في 2014 يا اخو، اتهلا في روحك. قلت لك شحال من خطره عندك مشكل مع الناس ما تجبدنيش انايا. والسلام عليكم. قد ادار من اندار صاحبي. وش هو هذوك راك تمد لهم الباي وصوالح وكذا منا خو، انت معاهم هي راك شباب، راك تضرب في تشوشنا، راك تغبر، راك هايل يا خو، راك في monde antique، راك فاهمك عايش معيشة مليحة خو، ربي يكمل لك في هذيك المعيشة. تجيب الساطور سقسيه قبلك دار الساطور، واش الساطور يا صاحبي تحكي على 2014 يا ربك انت ما تديفلوباش ليكي باش هنا تبين لك باللي même زعما تقيس دراهم، تقيس les millions، عندك ما باليش شحال les millions de vues صوالح كدا، بصح شريكي داخل عقلك عندك zéro vue شريكي، انت ناقص ناقص عقل، راك فاهم؟ فضائح تاعك يكفوك صاحبي من الاخر. ما تجبدنيش بينك وبين السيد، شوف مع السيد هذه تزوج بيك تزوج بيك، ربحك غلبك غلبك، ما تضيقلكش normal، بس تجبد العباد واحد اخر parce que نحويوك. السلام عليكم خو، هذا من الاخر ما نزيدش نعيا كاع هذيك معاك انا.